السلام عليكم متابعين الغوالي، ربي يحفظكم ان شاء الله ويخليكم وحياكم الله. لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس، وان شاء الله بجهودكم القناة جاي تصعد شوي شوي ما شاء الله. اخوان، طبعا اليوم بسطح احد ابطال البصرة القادمين ان شاء الله، اخونا علاوي ابو حسين علي بلبل، وما شاء الله الحمام الطيب هذا والله شوق ممتع والله العظيم. وهذا اخونا الغالي والطيب علاوي ابو حسين، ان شاء الله احد الابطال، وان شاء الله راح يكون له اول سباق اذا الله وفقه والحمام ظل وماكو ضياع. ان شاء الله اول سباق راح يطب بيه بكاس ابو حكيم، ونتمنى لك الموفقيه ان شاء الله ابو حسين حبيبي. علاوي، شو تشوف هوايتنا يعني خصوصا بالعراق؟ والله جاي تتطور وسام. بالبصره؟ والله يعني تتطور، الحمد لله والشكر. الحمد لله. يعني هسه انت هاوي يعني احد هواة البصره. والله جاي تتطور. وان شاء الله تكون شاقرد احد الاستاذيه. ان شاء الله، ان شاء الله عن قريب. ان شاء الله نشوفك شاقرد ونشوفك من ابطال القادمين يا رب. علاوي، الشخص الانسان صاحب الفضل عليك يعني؟ والله ماكو واحد صاحب فضل، بس هي اللي هي لله الفضل، بس اكو شخص مثل ما تقول لي عماد المالكي. جابك لهاي الهوايه مثل ما تقول. انت ابو مسيطر. والله عماد يعني تعجز اللسان عنه. عماد المالكي. هذا كله حمام عماد. هذا كله، شوف هذا حمام عماد وحمام ابطال. وبالمناسبه شباب، عماد ما عنده حمام خاص وهذا هيك، لا. ما يعطي الولد. اي الحمام اللي يطير عنده، هذا طار عنده اخذه طير. الولد داعم للهوايه. داعم للهوايه. هو اللي دخل هذا الحمام مثل ما تقول للبصره، اللي عرف هواة البصره على هذا الحمام الباكستاني. طبعا احنا نحكيها، انا احكيها دائما. وان شاء الله عندك حمام هسه جاي يطير. الحمد لله والشكر. وعندك مخاليف. الحمد لله. وان شاء الله نتمنى لك الموفقيه ابو حسين والحلال هذا الطيب عين البارده عليه. وهاي طبقات ما شاء الله، يعني حمام كله اصول معروفه والله العظيم. لا هو بعد اقول لك عاد هو شو تنظف، لا بالعكس نظيف والله، بس كنسه هيك يعني. هاي البغاله الطيبه. طبعا بالمناسبه شباب، يعني عندنا البغالي احنا ثبتت جداره والله. هسه شوف هذا الزوج هذا وعلى هاي بغالي عماد المالكي. هذا ما شاء الله. عوفه على النصبه مالته علاوي. علاوي بعد يطلع بالسطح. هو سرعه طلع. اي شباب، الطير اذا كان هذا عمره ويطلع بالسطح طبعا افضل طريقه للتثبيت. يعني انا افضل هاي الطريقه، الفرخ هو صغير يطلع بالسطح يتعود بساعه، رغم راح شويه ما ياكل يعني يعزل روحه، بس ياخذ بس يتعود. وحاول خلي كنكر تنفسيه كنكر بالماي. اي لان هذا مني يعزل راح شويه يصاب هذا المرض والنوبه، فمني راح يعطش يشرب هذا يعالج روحه. هاي حتى بعده ما يعرف شلون ما يعرف حتى. اي ما شاء الله. وهاي البوتيرات شباب، هذا العشق. ولو عماد المالكي يكره السايلكوتي، يتعقد من السايلكوتي. يموت منه، يزرق زواهر. اي هاي البوتيرات شباب، شوف هذا الجولدن ما شاء الله. طبعا شباب اليوم جيت العلا وانا، وان شاء الله نريد هم ناخذ الحمام الدعم مال اخوتنا اهل الناصريه ابو حسين. اي والله يستاهلون. اي والله يستاهلون. وسباق يعني كودة اول سباق صار سباق راقي والله. سباق قوي والله. وان شاء الله السباق هسه مال. اللجنة المركزية مال الجمعية، ما شاء الله، شفت المشتركين؟ وايد، 64 مشتركين. 64 لو 68، يعني سباق راح يكون ممتع والله. كلش قوي. ان شاء الله سباق ابو حكيم هم راح يكون ممتع والله، ما شاء الله، لجان حلوه. شرطه ب group البحرين. إيه. هذا وايد. سباق، إيه. ماكو هيك احداث. سباق ممتع والله. عمي تتطور. يعني راح نشوف بيه شغلات. ان شاء الله هذا كله الفضل للجان والله. والله انا كلمتي يعني مثل ما تقول، اتمنى من اللجان تتوحد ونطور شوقنا بالعراق، وان شاء الله تتصافى القلوب، وان شاء الله القلوب كلها صافية يا رب. ان شاء الله، اي والله، اسوة بهذول جماعتنا اهل الخليج. اي والله. والله كلهم صافيين وقلب على قلب. لا، ان شاء الله. هاي الفقير شنو ذاك يا فحل؟ ما شو طورد عليه. هذا تيريسي ماتي، هذا كبير. هذا الفقير بالتيدي طير. ها؟ على التيدي طير. وين؟ إيه، على التيدي هو طير يعني بال class. يعني التيري مالته كبير. هاي تريد تجي. شبابنا، هذا سطح ونعلاه بعده جاي يشتغل طبعا. طير من البرج هذا مالته. ايه، وهذا البرج عنده هنا مال الانترنت مضايقه، وهذا المسرح، مسرح هذا وقتي بالمناسبة، هاي حمامة، يعني هذا المسرح راح يكون وقتي. الحداد جاي يشتغل، بس شوية هو عنده برج مال انترنت ومضايقه. هسه والله عنده طفرا هم اربع مخاليف صغار، هاي المخاليف مالاته. بعد السطح شوية مبهذل. بعدنا عندنا شغل. ايه، عنده شغل وبناء عنده. هاي ذن الفروخ باعلهن. شوف شباب، يعني الفرخ يطلع، قام يطلعه هو صغير، هذا باعله، خله فترة بالمسرح، ظل هنا على جوع، هاي الشمس، يعني غصبا عليه عين يصعد. وين هاي؟ شو عندك؟ ترى علاوه هاي تفيدك، هذا ال loft مال زاجل. معياني. معياني يخبل هذا ال loft. خوش معياني. ايه، انا ما شايفه، يمكن كان البرج مغطي. وهذا الفريخ، شوف هذا ماله، اجا علاوي، اجا اجاك اجاك، ذب لك اكل، ذب لك اكل، ذب لك. تعال، ذب لك اكل، ذب لك. يجي ما يروح. لا، معين. معين باعله. ها اجا، راح يحط، اختار لك منه. اجا ناص، وخر وخر شوي، ذب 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 علف ذب. هذا نروح هنا. ها. نروح عليه. هات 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 هات، جاك، ذب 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 علف، ذب علف، ذب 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 حيل، ذب حيل، ذب ذب حيل. لا، معين يجي هذا، يجي. معين. ايه. اشوفه ما طول هنا يفتر، قريب يجي. هذا جناس. شوف شباب، يعني المخلف اذا طلع لا، طلع هو صغير. هو صغير، السيطر عليه. اي، وتفك الصبح يكون عنده مجال يرجع. اي لا، والجو بارد ما عليه شيء، جو بارد. هسه لو يظل هذا 3 ايام ما عليه شيء. إيه. هذا يجي. هذا شوفه هنا عين، هذا مكان بناء عالي. لا، يجي، ما يروح. ما يروح هذا، بس هو الظاهر خاف من عندي. اي لا، انت. اي، ما مأمن، يرجع ما يروح. لا، يرجع هذا معين. يلا شبابنا، المقطع صار طويل، ولا تنسون الاشتراك بالقناة، وإن شاء الله نوافيكم أول بأول مع جناية الأبطال. وهذا حد جنايتنا الأبطال علاء أبو حسين والله، وإن شاء الله نتمنى لك موفقية أبو حسين، والله العظيم تستاهل كل خير. يلا في امان الله شباب.